لما تكون انت قوي وعندك القدرة على المساعدة. اما اني مثلا اجي هسه ما عندي القدرة على المساعدة وتعبان واحب ولدي، والله انا اريد افني حياتي وصحتي كلها لاولادي. اي بالله تفنينهم، اي وبعدين توقعين والله منطيك عمر 80 سنة وبال50 سنة بلشتي مفاصلي وظهري وراسي، وقمت تنسين وقمت ما تعرفين وش داي تسوين. راح تصيرين عالة عليهم، انت راح تدمرينهم، انت ما تحبينهم، انت راح تكسريهم، راح تخليهم ينقلون بيك ويشتغلون ويحطون عليك ادوية وعلاجات وقهر وضيم وما ادري شنو. يا اخي ايش قد احبك. شكرا حبيبي علي. اكيد لازم تاكل عسل. لا مو عسل، لا تاكل عسل، نام صح، نام صح. يوميا الساعة 10 انام. انا هسه يجون يمي يتعللون الولد، احبهم واصدقائي واخوتي واحبهم وعلى راسي. مرات اخوتي يجون من سفر من بعيد يجون يمي، احبهم، قاعدين يمي بالحديقه وتعاليل وما ادري شنو. صارت الساعة 9:30، اقول لهم شباب انا من رخصتكم. وين ابو محمد؟ يعرفوني، اقول لهم اروح انام. صحتي يعني صحتي تقول الساعة 10 انام. النوم الساعة 10 يجدد الخلايا، يقوي الجسم، ينمي العقل، يبدل الخلايا التالفه بعقلي وبجسمي وبقلبي وبالكبد مالي، وارتاح. اقعد الصبح نشط قوي مرتاح متونس، اضحك افرح، اقوم بضيافتهم، اعتني بيهم، اقدم لاولادي، اعتني بيهم، اعتني بنفسي. هذا هو الصح. مو والله قاعدين يمي ها مستحيت من عندهم. ايه يجون يمي يتعللون يمي يوميا واستحي من عندهم. وبعدين هاي التعاليل شنو تاليها؟ تاليها وقعه. وقعت انت، من وقعت ترى هذول اللي قاعدين يمك والله العظيم، والله العظيم خيرهم اذا يريد يجيك المستشفى مرة او مرتين، خيرهم. انا ما قاعد احكي عليهم، لا، بس حقهم. الناس هم عندهم مشاغل وعندهم التزامات وعندهم خو ما اجي احبس الناس تعالوا تقابلوني تقعدون يمي من الصبح ليل تداروني. والله شنو انا كنت اتعلل وياكم، يلا تعالوا داروني. مو صحيح هذا مو صحيح. لا، انا اعتني بنفسي واحط خطوط حمر، احط خطوط حمر. من واحد يقدم لي فد شيء مضر بصحتي اقول له اشكرك، لا والله ما لا اشكرك، ما اسوي مجاملات. شنو مجاملات؟ انا ادمر نفسي والله على مدة جامل. من واحد يجبرني على شغله سهره تعليله ما ادري شو، تعذرني والله اني عندي الساعة 10 انام. انا هسه هواي ناس يقول والله انا احب ارد احكي وياك موضوع، اقول له اني من الساعة 9 للساعة 4 الفجر، هذني مو هاي مو ملكي اني، ملك صحتي. هذا الي اني، الي اني، القلبي، الدماغي، النظري، للبشره مالتي، للقدرة مالتي، للطاقة، للحيويه، للمزاج العالي، للضحك والابتسامة والفرح، لمساعده الناس. انا هذا الوقت مو الي، انا اروح انام بال4 الفجر. اذا تحب انا قاعد، تريد تتصل علي، تريد تدز لي message، تريد تسالني سؤال، انا موجود من الساعة 4 العصر لحد الساعة 9 بالليل. يعني ما يكفيك من 4 الفجر لحد الساعة 9 بالليل، ها خالصين. اما اني اجي اهدم صحتي. انا عندي واحد من الاولاد البارحة كنت بالسليمانيه صار اليومين، فهو ظاهر سهران وبعدين رد النوم شو اسمه كذا. الصبح اليوم لقيته، قلت له، وقال والله داعاني اريد ابدل النوم مالتي. قلت له الله انا هم اساعدك. قال بابا بس انا يمكن راح اقوم اقرا بالليل وابقى بالنهار نايم لانه على مود القراءة. قلت له ما اريد اقرا. قال شلون امتحاني؟ قلت له لا تنجح، لا تنجح، عوف الامتحان. طبعا انا ودي احضر للسادس يعني. قلت له لا تنجح. قال ايش؟ قلت له عوف السنة. قلت له انا عندي صحتك اهم من دراستك. شنو فايده ايه صرت بالله ما شاء الله عليك دكتور وبعدين صحة ما عندك، واقع لا سامح الله امورك مو تمام، ايش راح استفيد انا؟ شو استفيد انا اذا فقدت صحتك؟ انا شو استفيد؟ انا اريد صحتك. انا اهم شيء عندي صحتك، اهم شيء عندي صحتك يا بنتي، اهم شيء عندي صحتك يا ابني. الصحة مالتك تقول الساعة 10 تنام خلاص، ماكو انترنت، ماكو موبايل، ماكو ما ادري شنو. الساعة 9:30 اوقف كل شيء، الساعة 10 انام، الساعة 10 انوم البيت مالي كله. تحبهم؟ نومهم. تحبهم؟ تقول انا اريد اعتني بيهم، نومهم. تقول انا بالنسبة الي اريد لهم الصح، نومهم. لانه كل العلم، الله سبحانه وتعالى، وصية النبي صلى الله عليه وسلم، هاي كله. بعدين يجي العلم الحديث، كل هذا يقول لك من الساعة بال10 للساعة 2، هذا الوقت بالذات تشتغل الخلايا، كل من يشيل المحراث ماله ويقوم يحرثون. خلايا مال الدم يقوم تحرث، تطلع شكو وسخ بالدم، شكو خليه ميته، شكو مشاكل، شكو ما ادري شنو. انت نايم يشتغلون، يجددون الخلايا مال الجسم، عملية الايض، احسنتي، يقدمون، يصلحون، يصححون، يطيبون ويشافون ويعافون وينطوك الطاقة والحيويه، تقعد مرتاح. اخذ نفس الصبح ويا نسيم الصباح، الله اكبر، طاقة لا توصف، جمال للجسم، جمال للعقل، فد شي كلش ممتاز. اخوان، المحتوى مالتنا جدا لطيف وجميل، نحكي عن تربيه النحل ونحكي عن منتجاته وشوية عن الحياه. فاللي ما متابعنا يكبس على هذا الزائد ويتابعنا، واللي يتابعنا يكبس لنا على الشاشة ويشير لنا ال live. فد شي كلش ممتاز. شلون ما اقدر انام من وقت؟ اتعلم، اعود، اكو عندي ساعه، الساعة البيولوجية اللي موجودة بجسم الانسان اللي هنا بالعقل، اعودها شوية شويه. تريد تنام؟ موزايه بقلاص حليب. القوة الحقيقية هدوءك، ارتاح، اطمئن، استقر. محتواك رائع، شكرا يا نور. فهمتوا الفكرة؟ اجي انا مثلكم قبل كم سنة كنت مثلكم، تعاليل وللصبح، ومرات تجر للصبح، ومرات اصلي الفجر، مرات ما اصلي، ومرات تطلع علي الشمس وانا قاعد، وهذا كله دمرني، هلك حياتي، هلك طاقتي، هلك القوة مالتي. تقعد ضايج، تعبان، مفاصلك توجعك، بعدك شباب انت، وينك وين مفاصل؟ رجلك توجعك، ظهرك يوجعك، تعبان، ما بيك حيل، ما عندك طاقة، لأنه ما نمت بالوقت اللي لازم يرتاح بيه الجسم. اكو وقت، مو على كيفك، على مزاجك. هاي ال3 ساعات، 4 ساعات، هاي ال3 4 ساعات تعادل 3 اسابيع بالنهار تنام بيها، 3 اسابيع وما راح تستفيد شيء بقد ما هاي ال3 ساعات 4 ساعات اللي راح تنام بيها من ال10 لل2. وراها ايش تريد تسوي سوي. من ال10 لل2، هذا كله رضا من عندك مالك حبيبي، احسن الله اليك. من ال10، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين. فد شي كلش مهم لازم نعرف، من ال10 لل2 تريد تنجح، من ال10 لل2 نام. تريد صحة وعافية، من ال10 لل2 نام. تريد طاقة، من ال10 لل2 نام. تريد سعادة، من ال10 لل2 نام. تريد صحة وعافية وقوة وجمال، من ال10 لل2 نام. ووراها تريد تظل نايم لل10 الصبح، تريد تقعد بال4 الفجر، هذا انت حر، التزاماتك انت ووضعك وامورك هاي انت حر بيها، انا ما لي علاقة بيك. انا اريد من عندك شغله، والله احبك، انا والله احبك، والله احبك، احبك، احبكم، والله على ما اقول شهيد. انا ما جاي ابيع عسل، انا قاعد انطيكم معلومات، نقطة ما نور اضاءت حياتي قاعد انطيكم اياها، قاعد انطيكم تجربتي انا بالحياه، ايش سوت بيه. كنت انسان في ظلام عايش، عايش في ظلام، حياتي كلها عبارة عن ظلام، الليل كله قاعد بالظلام تب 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 تب، والنهار نايم، ما اشوف شيء اسمه جمال. اجمل ما موجود انا ما اشوفه، اللي هو شروق الشمس والجو الحلو الصبح، هذا كنت محروم من عنده.